اخوان، السلام عليكم. كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جينا نشاركوا معكم واحد الطريقة ديال الدوبليه بجوج الوان. تحياتي لكم الاخوان وشكرا لكم على التعليقات ديالكم الزوينة. دابا جينا نشاركوا معكم هذه الطريقة، تبعوا معنا الفيديو حتى الاخر وتشوف الطريقة زوينة وسهلة. الانسان اللي عنده شي جلابه مثلا مزروبه وكيعرف يخيط او لا كتعرف تخيط وبغيتي ديري ليها لراسك هاد الطراسن الاخوان اللي ماشيين من هنا، نتينا كتنيهم هكا باش هاد الطريسن هذا ديال الجوج يجي باين في الخدمة، كتمشي معاها بهاد الطريقة هادي. كمل معايا الفيديو، طريقه جميلة. وقالوا لي الناس ورينا الطريقة ديال جوج الوان، وشي وحدين قالوا لي الدبانه بلا راس. ان شاء الله كملوا معنا الفيديو حتى الاخر وغادي نوريكم كل شيء ان شاء الله. مرة اخرى ان شاء الله يا ربي غادي نوريكم الطريقة اللي زوينة بزاف. عندنا جوج طراسن، مثلا بغينا ندخلوا هذا اللون هذا تيغرادي واللون ديال الجلابه. غادي نديروا اول طريقه، غادي نحبسوا هذا الطراسن بجوج باش ما يهربولناش في الاول. غادي نديروا لهم هذه العملية هذه، غادي نضربوا واحد 4 البوان داريات ولا هذه باش الطرسان يحبس لنا بلاصتو. من بعد كنديروا له المخطف، كنجيو لهاد البليصه من وريتكم. هادو دائما الاخوان غتدخلهم باليبره التخراس، ما تخليهمش هكا تدخلهم درتهم على الوجه، لا كتستعملهم ليبره التخراس وكتهبطيهم لتحت. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا الطريقة زوينة وجميلة بزاف. غنبداو بهاد الترتيقه مثلا ديالنا هنا، وهادو الاخوان هادو اللي كيبقاو هنا كيدخلوا لداخل باليبره ديال التخراس. ومن هنا غادي نبداو هادو عليها. كنقول لكم دائما هادو ملي كيكون كتخدم دائما ما يضربوش شوية، هبطهم عاد نبدا تخدم باش ما يديروا لك شي مشكل في الخدمة. نبداو على الطريقة حتى الاخر. كنحبسوا لون واحد وهذا كنحيدوه، كنمشيو بهاد الطريقة هادي غير بواحد. كنديروا الدوبليه ديالنا، لوي العينينه ديالك الاولى ملي كتلوي هاد العينينه، غير عينينه بحال الدرس متصل، كتضرب ليها واحد جوج ضريبات من الجنب، وحده من هنا، كتعاود تعمل ليها هاد العملية هادي. ساهله جدا، انا كنحاول نوريكم غير بشوية. ومن هنا ملي تدوروها دائما حبسوا ليها هنا هاد الجنيبات هادو يطلعوا لي بيره، طلع حابسه جوج ديال الطراسين اللي دايرين باش ما تعاودش تمشي لنا. ومن بعد الاخوان كنضربوا من هاد الجنب من هنا، واحد الضريبات. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا النتيجة زوينة وجميلة. من بعد ما كنجيو لهنا الاخوان بلا ما نغرزوها من الفوق، بلا ما نغرزوها نرجعوا غير الطريف لهنا ونطلعوا اليبره ديالنا تضرب في 3 طراسن. والوسطاني الاخوان غزروا فيه مزيان، والتحتاني والفوقاني غير شوية باش تجيكم الدرسه مزيانه وتجيكم دوبليه بحال الكاترفيل وبحال ديال اليد، ما كاينش الفرق. اللي كتخدم اللي كيخدموها ديال الوجه. تبعوا معايا الطريقة حتى الاخر وغادي تشوفوا النتيجة مزيانه وكتجي في الخدمة ديالها روعه والطريقة سهلة. هيا الاخوان ضربوا غير في الطرسان، ما تضربوش في الثوب، ثم تحاولش تقيسو، ضرب غير في الطرسان ديالك، ضرب غير في الطرسان فقط. الطرسان التحتاني اللي خارج من الثوب هذا ضرب غير في هذا فقط، ما تقيسش الثوب ديالك. الثوب ديالك دائما ما تحاولش تقيس فيه. كتمشي كما العادة عاود كتجيب هذا كتحطو فوق هذا، ها هو التحتاني، الطريس التحتاني شوية والفوقاني شوية، الوسط غزار فيه مزيان باش ما يهربلكش الطرسان وتجيك الخدمة مستفه. وهذه الاخوان خصكم تدوروا معاها كما العادة هكا حتى تقرب توصل لتحت. من بعد كتقلب يدك، كتكون حابس هذا مثلا كتطلق منه كتجر هذا وكتهبط هذا. ها هو الاخوان ماشي غير على الطرسان من الفوق، ما تحاولش تبعدها، ما تحاولش تبعد يدك بزاف، ديما نزل غير هنايا، دور الدريسه ديالك بهاد الطريقة هادي. نحاول نزرب لكم شوية لا باش ما نتعطلش عليكم. وشكرا لكم الاخوان بزاف، وتحياتي لكم، وشكرا لجميع الناس اللي كيحمسونا في الجديد ويقولوا لنا كمل، واخا شي وحدين كيقولوا لي ما تصورش. نتوما كتفرحونا وكتخليونا نزيدوا ونكملوا في الجديد ان شاء الله. من هنا الاخوان ملي كتهبطوا دائما هذا كتطلق منه كتهبط هذا، ها هذا كتعمل ها، دائما قلب المخيطف ديالك. يعني المخيطف ديالك دائما بدلو، ضرب غير واحد 5 ضريبات ودير المخيطف ديالك باش ديك الطرسان يعني اللي ديال الجوج ما تقيسش في الثوب. يعني الثوب حاول تنشبوها باش الثوب ما يتقيس لكمش الابره في الثوب، باش ما تقلبوا وتبغي تضربوها الطريقة على الثوب، عاود تضربوها الضربة الثانية تجيكم ساهله جدا. دائما في الطرف ضرب جوج ضريبات ديالك ورجع اليبره لهنا. ملي كترجع اليبره لهنا الاخوان كدير ساهله، كتطلع هذا من الفوق، كتضرب في هادو التحتاني. يعني هاد الضبليه فيها جوج طراسن، هاد جوج طراسن التحتاني هذا ضرب فيه شوية، هاد الوسط بزاف، هاد الفوقاني الزيتي كضرب فيه غير شوية. يعني الوسط غزر فيه والطرفانيين بجوج ضرب فيهم غير شوية. ولهذا الاخوان نهبط غير لهنايا وغادي نحبس باش نوريكم الطريقة ديال الجوج ديالها. كتجي روعه في الخدمة ديالها وساهله. هنا من بعد ما سالينا الزيوقه ديالنا، كملوا معنا الفيديو الاخوان في الاخر، واللي عجبو المحتوى ديالنا يحاول يدير لنا الاشتراك للقناة في اليوتيوب ويدير لنا متابعه في الفيسبوك، وشكرا لكم الاخوان. وهنا الاخوان ملي تكملنا الزيوقه ديالنا غادي نجيو لهاد النشابه، كنحيدو النشابه ديالنا. ملي كنحيدو النشابه ديالنا الاخوان الزويقه ديالنا كتطلع. غنحاول ندير المخطف الاخوان، نحاول ندير المخطف باش ما تجينيش شي ضروري. المخطف كتبدلوه، ما تبقاش تخليوه في الرجل، يعني كتبدلوه لهنا ضروري خصك تبدل المخطف باش تجيك الخدمة محكومة. ما يمكنلكش تخدم هاد الخدمة هادي بلا مخطف. وهنا الاخوان كضرب الابره ديالك من التحت، من التحت، وهادو الاخوان كتدخلهم بالابره التخرس، كتدخلهم لتحت، ومن هنا كتمشي ساهله. دابا الطريقة كضرب غير لتحت، تحت الطرسان وغزر شوية في الطرسان، ضرب شوية في الطرسان وغزر شوية في الطرسان. ملي تبلغ لهنا الاخوان ديما اليبره تمشي تحت الثوب وتسرح لنا لهنا، ديما ما تجي توصل للخلفه، يعني اليبره تمشي ما تخرجاش حتى لهنا، لا غير غزر، غير غزر، غير النص، غير النص ديال الطرسان، غير النص. كتمشي بهاد الطريقة، واليبره فيما خرجت كترجع. يعني اليبره خرجت لنا هنا ما نحاولوش نمشيو نضربو هنا، لا هنا بلاصتها عاود طلع غير شوية وما تبلغ الاخوان لهنايا، يعني ما تمشيش باليبره ديالك هيثا تضرب هيثا، لا غلط. فيما خرجت اليبره عاود خرجها وسرحها لطريسن اخر بطريقة ساهله. وهنا دائما اليبره فيما ضربت ترجع، اليبره فيما ضربت ترجع. ضربت هنا مثلا بحال هذا النص، غنحبس انا اليبره غنخرجها هنا، ولكن دائما فيما خرجت لي الفتله كنعاود ندخل اليبره باش الخيط الاخوان كيجي مدفون ما كيبانش بشكل نهائي. وها حنايا عوضنا الزويقه ديالنا. من بعد الاخوان اللي سالينا الزويقه ديالنا بهذه الطريقة نوريكم، ما بغيتش نطول عليكم الفيديو باش ما يجيكمش قولوا لنا الطوبيله ديالنا كيفاش جات. هاد الطريقة ديالها كيفاش كتجي الاخوان ساهله جدا، خصوصا ملي كتصلح كتبان فنه في الخدمة ديالها، كتجي صحيحه الاخوان، ما كاينش زعما تدخل بالاخر ولا لا لا لا، تجي لاصقه وفنه في الخدمة ديالها. وهنا الاخوان اللي كيسولني على هاد الطراسين كيفاش دير تحشيهم، يعني طلع اليبره غير هكا، طلع اليبره غير هكا وغادي تحشي هاد جوج طراسين هنا وغادي تهبطهم لتحت. وتحياتي لكم الاخوان، وشكرا لكم بزاف على المتابعة وعلى المشاركة، وشكرا لكم، امسية سعيدة.